سلام. اليوم جيت نحط المطرقة على أكذوبة بزاف تاع نصارى معيشين فيها درك ومخدوعين بيها. حكاية أنا متوكلة على ربي وراني نستنى في ربي يفرج عليا، بصح في الحقيقة حياتك حابسة، ال compte bancaire تاعك فارغ وانتي غارقة في الديون، في الشكوى وفي دور الضحية. اسمعيني، الصدمة الروحانية اللي لازم تواجهي بيها روحك اليوم بكل صدق، انتي ما كيش متوكلة، انتي راكي تستعملي في اسم ربي سبحانه كمخدر بيولوجي واعذار ذكية باش تهربي من التعب، من مسؤولية السعي ومن خوف الفشل. ربي سبحانه ما قالكش رقدي وسناي المعجزة تطيح عليك من السماء وانتي مكسلة. donc ال système تاع ربي في الكون قاطع وواضح. ربي سبحانه وش قال؟ وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صح ولا لا؟ ما قالكش قعدي في zone de confort وابكي على زهرك والمكتوب تاعك. المكتوب والرزق يحبوا البركة، ما يحبوش العجز والكسل. donc بزاف نساء فاهمين التوكل غلط، donc يحسبوه باللي هي كي تدعي في صلاتها ومن بعد تروح تضيع 6 سوايع في ال social media وتتفرج وتبكي وترقد وما بيريش وشي وتسنى في الدراهم يطيحوا عليها من السماء. هذا اسمه تواكل، هذا ماهوش توكل، هذا هو التوكل او التوكل الكاذب. هذا تواكل ماهوش توكل، وهذا هو عين الفقر والعجز. التوكل الحقيقي هو سيادة، هو انك تفرغي قلبك تماما من التعلق بما بالخلق، بالوظائف الوهمية، بالأشخاص، تعلقيه برب الخلق وحده. بصح يديك ورجليك يكونوا في الأرض، يحرثوا، يخدموا، وعقلك منضبط، الانضباط الهوسي اللي حكينا عليه 30 يوم لبناء مشروعك، تطويرك للوعي تاعك، الوعي النفسي كعبادة وتقرب لله عز وجل. شوفي، نهار تقري تدخلي في système الهجوم وتفهمي باللي السعي الصارم هو فرض عليك، تما وين ربي راح يفتح عليك ابواب الوفرة والرزق اللي عمرك ما حلمتي بها. المرأة صاحبة السيادة ما تسناش ال mood والتحفيز والحماس يجيها زعما باش تنوض تخدم على جيبها وعلى قيمتها وعلى هي، تنوض بالسيف على العاطفة تاعها. تنوض نهار تكون عيانة، نهار تكون حزينة، نهار يكون ال corps تاعها حب يبكي، بصح تنوض لانها تعرف باللي الانضباط الصارم يوميا هو اللي يثبت اليقين تاعها في ربي، وهو اللي يخرجها من كامل التضحية، يا اخي خلينا نقول القمه، التمكين الانثوي الحقيقي. شوفي، نحيلي ال mode الهابط درك، وحبسي لي الشكوى درك ولعب دور الضحية اللي بالك قاعدة تسني في الظروف انها تتبدل. الظروف تتبدل نهار تنوضي تطبقي درك بيدك. اذا راكي حابة تقطعي هذه السلسلة العجز وتكوني وسط قبيلة ولما تنسى محاربات قويات ينوضوا يخدموا ويصنعوا قيمتهم بلا اعذار، انضمي لي ل groupe التليجرام، الرابط راهو لتحت في الوصف وفي اول تعليق مثبت. خلينا نكبروا لمتنا وتشاو.